حالة غضب وسخط من قبل قاطني البيوت القصديرية بحي 5 جويلية بباب الزوار نتيجة إقصائهم من الاستفادة من السكن. الأمر لم يقتصر على ذلك، فبعد هدم بيوتهم القصديرية أدخلهم في دوامة احتجاجات سرعان ما تحولت إلى اشتباكات مع قوات مكافحة الشغب. المزيد في هذا التقرير. أزمة السكن في العاصمة أخذت منعرجا خطيرا، وقد حولت سكان حي 5 جويلية إلى سكان هستيريين، خصوصا بعد هدم سكناتهم القصديرية. تسبب ذلك دخولهم في اشتباكات مع عناصر مكافحة الشغب، خلف جرحى وإصابات خطيرة. رانا نعانيو مده كبيره وحنا نعانيو هنايا. رئيس بلديه دائما عنده لي دوسي تاعنا، على بالهم بهم كاع يديك لي دوسي تاعنا. كل عام تروح تاكتياليزي الدوسي ديالك، عندي تاع ال اس بي، عندي تاع السوسيال، عندي تاع درت كلش. الوعود تاع الوزاره هكذا حضروا في الجوامع بالجمعه، الاقبيه يرحلوا، الهشه يرحلوا، كاع يرحلوا وكاع راهم في البروغرام. كيفاش المير يرقد هكذا ومن بعد غدوه ينوض بقانون. قالت انا جاتني تعليمه من الوالي باش نريب. على تريب؟ الدراري راهم يقراو، المراه راهي تخدم، الراجل راه يخدم تا يريب. هذه واش تسمى؟ ماشي حقره. نولوا امر قانونيا في الدستور. الدستور واش يقول في الدستور؟ الماده من جميع مواطن جزائري عنده حق في السكن، ورا الحق ديالنا. من جهة أخرى توجه الفريق الصحفي وتحدث مع رئيس المجلس الشعبي، حيث كان له رأي مخالف. ما هذو عندهم إشعارات، هذو عندهم حوالي 3 إشعارات وريبنا لهم هذه المرة الثالثة. يوحدوا يبنوا استاذ عندهم وين يروح، ريبنا لهم المره الثالثه. اللي راهو محتاج وعنده ملف على مستوى البلديه. احنا كان عندنا دي كوطه في السوسيال، وعندنا دي كوطه بربي ان شاء الله في البارتيسيباتيف. الاغبياء راهم مسجلين كامل، نعاونوهم من حقنا باش نعاونوهم. بين تضارب في الآراء للسلطات المعنية والمواطنين بسبب انعدام الثقة في الوعود المقدمة لهم، أصبحت الاحتجاجات وقطع الطريق السبيل الأنجع للظفر بسكن على حسب تعبير المواطنين. نبقى مع العاصمة.